رحبوا معي بالنجمة آسيا كمال. على مودك انت وبس، لك شخوة انق والبس. ها بدينا؟ تقعدي بنتي يا عيني. ليش قتلش بابا؟ انت شقية؟ ما اقدر اشوف. الليلة ويا دعدوش، الليلة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق، تكمل لمتنا.